السلام عليكم البنات، كنتمنىكم على خير وبخير ونهاركم مبروك ان شاء الله. اليوم فيديو جديد، vlog جديد كما العادة. واحد الحرارة عرفتوا راه فوق الشوايه، لقيتونا جينا مرجان شحال ما جينا، وهذاك هو المتنفس الوحيد اللي كيكون في مراكش فيه الكليمات وكنتبردوا منها كنتسخروا. المهم ما تنساوناش بال like والاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وبقاو معايا نصور لكم نشوفوا واش كاينين شي promotion، شي اثمنه رخاص، شنو كاين. المهم ها نتوما معايا. شحال داير؟ 459 ديال الدراري الكيلو. الكيلو. هانتوما البنات اللي بغا الكيلو 459 الكيلو. شوف راه كيتحرك، شوف شكون اللي مقهوم. لا بغيت شي خبيزه. شنو؟ لا ما خصنيش هادي، خصني الشاورما. ياك اليوم البنات غندير الشاورما، خصني شنو ما خديتش هادي باش ندير الشاورما. غسان حمقني عليها. زيد شو دايرة زوينة هادي، ودايره الشمعة، عرفتو لا ريحه فيها. 259 كتجي واعرة كاملين. هنايا الشمع كيعجبني ندخل لهاد البلاصة كنشم الريحة زوينة. داروا promotion في هادشي الهاشوار. انا جبتها هذيك النهار، كجبتيها انت. فين اللي كنقول لك بغيت فين ما نجي نشوفها؟ لا كداب. هادي شحال دايرين ليها؟ هادي البنات غادي نشري هادي اللي بغيت انا، بغيتها صغيرة ما بغيتش كبيرة. ها نتوما الثمن ديالها 4000 درهم. ديما تجيبني نشوفها ياك. ماشي هذاك شي 3 ايام ديالها يعني. نمشي نشوفها وصافي. 3 ايام ديالها هي في الدار، ها واحد 3 ايام تكون عندي. سمعتوا البنات انتم شاهدين في هذا الفيديو، منين نزلوا عندي 3 ايام. الا ما لقيتكمش، الا ما لقيتوش شرا ليا نزلوا ليا في الكومونتيرات، نقول لكم راه كيكذب ما شرا ليا والو. ما قلت لكمش البنات حتى عندي شي شغل غادي نقضي وغادي نشارك معكم واحد القطيوط عندي. كتعرفوني انا مولوعه بالقطوط. واحد القطيوط عندي نشوف شنو غنشري ليه. انت دابا علاش غنشوفو مكاينش عندهم د القطوط. لا ما كاينش اللي هما يلا غادي يجيبوا السخره، شو الدنيا خاوية لين يلا شنو حمق قسما بالله. تبرع عليا بشي لبسه. شو رجع اللور يا خواتي، فيه غير الهضرة والتخنطيز. لا لا والله ما نكر، زعما داني البارح شرا ليا اللبسه زوينة، دابا نشاركها معكم. تنكون خارجه نقلب الكاميرا نوريكم اللبسه اللي شرا ليا. ما ديما كنخرج له بواحد الجلابه وبقيت فيه، قال لي مالك واش عندك غاديك الجلابه؟ شرا ليا اللبسه زوينة مبارد. شوفوا بحال هاد الشكل هذا، هانتوما انا راني لابسه، شوف السروال واسع والقميص الثوب هذا راه بارد، كيكون شي كيف بارد زويون مستور. ولكن المشكلة دابا انا كنلبس المستور الفوقاني ديالو معري. هانتوما شفتي هذا بارد، كيعجبني ان الثوب يكون مرخي ويكون بارد. المهم البنات لقيتونا شوشو عينيا لا كحل حتى شي حاجة، لقيتونا خارجين شو ديتها parisienne وهذا الشاورما، وهذه هي اللبسه اللي قلت لكم راها شريت باردة. المهم هذا اصلا راجلي كاع ما معاه الخروج، ها كيقضي غرضو كيبقى ينقر. صافي لقيتونا خارجين غادي نمشي الله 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 على عرفتو على حرارة هنايا في هاد مراكش، واخا طاحت الشتا البارح لا اله الا الله ما تبرد والو الحال. لقيتوني غادا البيم، من تما غادي نكمل السخره بيم حدا الدار. المهم ما تنساوناش بال like والاشتراك وتفعيل الجرس. المهم فيديوهات كنبغي ننزل لكم باش ما نغبرش عليكم، هادشي اللي كاين. المهم البنات لقيتوني انا يلاه نزلت ديالي غادي ناكل. شرنا الاطعمة اليابانية وغدا نوليها لكم. ها هو قال لكم باه شرا له الاطعمة اليابانية، داروا commande غدا نشاركوها معكم. المهم حنا كنتغداو مع السخانه، راه ما كتقدرش تاكل واخا ذبحنا في العيد تبارك الله، وهذا راه ما كنقدروش تاكل اللحم ولا عندي راه كيطلع في الراس، يعني خصك ضروري ما تبدل ليهم. ها هي نور الهدى ما غنبينهاش انها عندها واحد القناة سامحه فيها دبر راسها فيها تنعس، هي ناعسه. المهم دابا انا لقيتوني غادي ناكل. المهم ما تنساوناش بال like والاشتراك. شوفوا يا البنات قالت لك شبعات، علاش درتو جوج؟ مولفه ندير لهم وحده وكيبقاو يتغاوتوا ويقول لك باقي خصنا وينوضوا يقلبوا في الكوزينة. اليوم كل واحد درت له جوج. شوفي انت قالت لك هي شبعات، كيمشيو غا طلعه حوله. حتى انت شبعتي، شو حتى هذاك راه درت ليه جوج، هو قال شبع وقد صافي خبيها تاني الليل. المهم البنات ما تنساوناش بال like و commentaire زوين، وغادي نشارك معكم الجديد، راه الجديد جاي في الطريق. المهم يكونوا فيديوهات زوينين ونهاركم مبروك.